صباح الخير والربح والتيسير وكل ما كتمناو ان شاء الله زوين في حياتكم. المهم انا كي فطرت غسلت وجهي ونازلة كندبر على ساره، لقيتها ما كايناش في الدار، عرفتها نزلت لتحت تسيق، انا نازله عندها، باقا ما فطرت ما والو، نشوف شنو كدير ونيت غنزل عند الناطور. شحال من حاجة باقا ما مقاداش في الدار، ما ندخلش الدار هكاك واحد دافع دم جوفو. شي بلايص ما مقادينش ليا، خصهم يتقاد. ساره، ساره، انت موجودة هون؟ عرفت ساره غتكون هنا. فقت قالت لي صباح الخير صافي ونزلت. راه ما شاء الله البارح ما كملتش بالتسياق، لان بالليل ما كتكونش الضو فكتكون الظلمة. اليوم راه عاد جات كتحك. تعالي ساره، تعالي تشوفي الديفويات. باقينا البنات الديفويات بحال في المثال، انا نوريكم ديفويات هما بساط، يعني اللي صبغ ما دارش ال finition، ما صبغش مزيان بحال هكا. شوفوا البنات هنا، شوف كانوا هنايا ساكن هنود ف لصقوا داكشي وداك التخربيق، وانا ما نقدرش، واحد خصهم يجيو يقادوها ليا. شفتي ال défaut وين لازم يعدلونها؟ صح هنا لازم يعدلون. وقال لك البيت كله مصبوغ، هو مصبوغ OK، ولكن يشوفوا هنا راه ما مصبوغش. هنا واش نساوه ولا ما اللي صبغ ما كيعرفش يصبغ، وانا ما فيا ما نولي نعاود الصباغ. شوفوا هنا عاوتاني، هنا كانوا ملصقين شي حاجة بقاو. انا ما بغيتش ندير ورق الجدران، ورق الجدران كيهز الرطوبة. نزل دابا عند الناطور هو اللي غيسلكني، ومن تماك غنمشي. البنات اليوم درت غنمشي نفصل صالون. اللي كما كتشوفوا صالوني قبل ما يجينيش، فقررت انني غنمشي ناخذ العبار ونمشي ان شاء الله يا ربي نوريكم الصالون اللي غنديرو جديد. حاجة بسيطة، يعني انا باش غنبيع باش غنشري، باش ما نكذبش عليكم، باش انا نزيد من جيبي ما عندي فين نزيد، يعني باش غناخذ باش غنمشي ندير، يعني غندير حاجة simple وصافي، غير هو تكون المساحة اكبر لان الاخر صغر من صالوني. البنات ندير قهوة، درت غير قريشيله هنايا كتسخن، كويس قهوة باش نفطر، باش ان شاء الله نخرج وانتم معايا. نديكم نوريكم الصراحة شنو غناخذ، عطوني رايكم. كما قلت لكم انا باش نشري ونخسر، باش نكون معكم صريحه، عندي التزامات كثر، عندي امور كثر، فيدوب انني دابا المشكل صالوني جاني صغير، فشنو غندير؟ غنبيعو ونفصل، هذا هو الحل اللي غندير ان شاء الله. ونفصل غير العبر على عبر الصالون باش يكون هو هذاك، ما يكونش صغير ولا كبير ولا. هذه هي المشكلة تاع الصالونات، كتشريهم في الاخر كتبغي ترحلي كتحصلي. زيد الماء زيد الدقيق، والله العظيم يا ربي درت ولد الخير وصافي. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يدوز كلشي مزيان. نمشي نشوف الصالون وهانتوما معايا، وعطوني الراي ديالكم وقولوا لي كي جاكم. المهم انا راه غنشارك معكم كلشي ومنين كناخذ وفين، باش حتى الناس اللي متبعيني وبغاو يستافدوا مرحبا، ونقول لكم حتى ال price ما عنديش مشكل حتى نتوما تستافدوا. بالنسبة للناس اللي كيسولوني المحل اللي خديت منه الحوايج سميتو موزنه، جاي في عجمان، يمكن في النعيميه حدا ابراج عجمان وان، en face الابراج عجمان وان. سميتو شنو سميتو؟ سميتو موزنه. فعنده الحوايج زوينين بزاف. لقيت les commentaires كيسولوني فقلت لهم نجاوب في الفيديو احسن. كملت بصراحة كانوا عندي شي ناس قديت معاهم مشاو، ورجعت للسوق الصيني لان السيد اللي جا خدا لي العبار وداك الشيء عطاني صراحة اثمنه خيالية، وانا حاليا بصراحة ما نقدرش ندير شي حاجة اللي فوق الجهد ديالي او ندخل بركة عليا، غير نتوما عارفين المصاريف ديال الرحيل وهادي. فجيت عند واحد اخر وجيت ان نبدل صالوني كما قلت لكم. ان شاء الله راه غنوريكم كلشي فين خديتو كلشي. غناخذ المهم جالسة دابا كنختار التفصيل هادو كيفصلوا. هنايا كلشي الستاير الصالونات صافي. قررت لان الصالون انا بيني وبينكم فكرت ننزلو، ولكن البنات غنبيعو والفلوس اللي غنبيع بها غناخذ بها صالون اخر. يعني غادي واخا تزيدي واحد شوية يعني حاجة قليله، ماشي يبقاو لك جوج صالونات في راسك. الله اكبر، غنطيح. هادو جاي في السوق الصيني البنات، كيدير الصالونات تفصيل. غير بالصدفة دخلت عنده، شوف كيدير كلشي البنات. جبت له المقاس تاع الصالون، صافي تفاهمت معاه، وريته الموديل اللي بغيت. كم الوقت علشان يجهز؟ شوفوا هذا اللون زوين، عنده داكشي واعر البنات، كلشي عنده زوين. ايوا البنات، جالس يكتب لي الفاتورة كذا. المهم هذا هو التفصيل تاع الصالون، 2 متر على 4. ما بغيتش نسد البالكونه باش نبقى البالكو، باش ما نبقى ندوز نخرج منه. درت انا 2 متر، ولكن العرض درت 4. ايوا البنات، ساليت الحمد لله، صافي دفعت الصالون، لان بصراحة الصالون الاخر ما جانيش نهائيا وبتاتا. تعرفوا جاتني واحد الشمته ما نقول لكمش. عشان ناخذ صوره، هذا bébé قال لي تاجي جي تصوري. ف باش غنبيع هذا، كما قلت لكم انا ما قادرة نزيد والو، ما نزيد نخسر حتى ريال اصلا. الوضع لا يطمن، فما نقدرش باش ما نكذبش عليكم. فحاولت انا بهذا نزيد ناخذ هذا وصافي، هذا مكان. دابا نشارك معكم ان شاء الله تشوفوا الذوق ديالي. البنات، يلا كملنا من السوق الصيني، صافي الحمد لله خديت الصالون. قال لي من بعد سيمانه ان شاء الله يوجد، بلا ما يكون صالون الاخر تباع. ف جيت لسبينيس يا البنات. سبينيس واخا غالي بصح زوين، في داكشي bio، داكشي زوين، كلشي fraîche. شوفوا حتى الحريره المغربية كاينه، ها نتوما الحريره واصله للعالميه. شوفوا البنات الحريره، شوف شفتوا الحريره، الحريره المغربيه، الزيتون، ها هو الزيتون، تبارك الله عندهم داكشي مغربي. حنا الاكل ديالنا راه كلشي كيموت عليه، كيعجبوني الصراحة داكشي عندهم سبينس. جيت ناخذ النعناع، ناخذ شي حاجة خفيفة ونمشي. جاية انا عندي صاحبتي وغنمشي، جيت انا وجارتي. شوفوا تبارك الله البنات، النعناع تكون حسب بحال ديال المغرب. راه بصراحة ملي كتجي سبينيس ديال السينيغال، شوفوا تبارك الله كي داير، واعر والله الا واعر. ديال من؟ ديال عمان. شوفوا البنات تبارك الله كلشي عندهم bio. سبينيس انا كيعجبني، انا كارفور ولا سبينيس هو اللي كنتقدى الصراحة انا في الامارات. جيت البنات، يلاه جيت، شوف انا جاية الشعر هكا. المهم ما نقول لكمش، الحمد لله صافي قديت الصالون، صاوبته، اللهم لك الحمد، فتحته. قال لي خلال اسبوع يكون عندك واجد ان شاء الله. صافي بقات لي شي امور بسيطة ان شاء الله. جيت لقيت صاحبتي جايبه الدونات، دزنا اليوم في جامعه لما دابا هادشي ليا ولا انا مع الريجيم. المهم جايبه الدونات، شحال ما شفتهاش صاحبتي. المهم اليوم عندي صحاباتي القدام حسنه ونريمان. المهم ديرنا راه وليتي ديري اتاي. هادو جبتهم من سبينيس. ها شنو جبت، هادشي واعر تاع سبينيس. من عيطت لي قالت لي انا جاية، قلت نجيب شوية كرواسون. شنو جبنا اخر؟ واعرين البنات هادو في سبينيس، غير كنسخنهم، فيهم الجبنة لداخل، هاد عمليين الصراحة. شوف كيعجبوني، شتي شحال غزالين فنين، داير بحال هذوك الخيام. صافي هادشي اللي كاين، ندير واحد البريداتين نجلسوا عليه وانتم معايا. المهم البنات باش تعرفوا راني بدلت الصالون ديال الدار، ان شاء الله نهار اللي غيتقادوا غنفرشوا غنوريكم ال résultat الاخيرة، واكيد غتفرحوا ليه وعطوني رايكم واش غيعجبكم ولا لا. المهم راني ماشية les étapes ان شاء الله هاد الايام غير ديال الرحيل والتفراش وتبدا الدار، هذا ما كان. والخدمة ساره دابا غتجلس معايا لان ما نقدرش مع الخدمة، ضروري خص شي واحد اللي يعاونني. دابا راه معايا هاد الايام. شوفوا البنات دابا غنحط نوجد مع ساره. شنو كنتي ديري ساره من ورايا؟ جالسة مع ماهوي؟ ها؟ ايه. حط غير هنا. ايوا. Gingerbread man. واو هاتي. شكله يشهي. شكلها يشهي والله. خلاص انا رايحة من عندكم. تاكلينه كامل؟ لا مو انا باكلها، انت تاكليها كامل، بتسوي تحدي وتاكليها كامل. بنت جارتي مرتي. يلا هاكي وعدي، تعالوا. ما راح تبيني. يلا تعال. Okay. يلا يلا، بصحتك روحي. ايوا البنات، شوفوا، يلا جلسنا كويس اتاي. ايوا جارتي وصاحبتي جايين يودعوني. جلسه ديال الود وديع الدار، خصكم تودعوا خنوته. الزمن طويل. مرحبا بكم. شو ما شنو بغيت تقول لكم؟ عطوا خالتي حسنة like و subscribe. حق اللي ما يعطون، لازم يعطون الحين. اي فيديو شافوه لازم يعطونا like و subscribe علشان خالتي حسنة، لان هي تستحق لايكات، لان هي طيبة وتشتري لي شو احب. شو ما هو راه ما يمكنش، راه ديما كتشكرني. علاش تشكريني؟ لان احبك وانتي تستحقين 1000 like. وانت بعد تستاهلين ان شاء الله تكوني دكتوره. شو تحبي تكوني لما تكبرين؟ دكتورة. خلاص، ايوه الحمد لله. احب اكون دكتورة عظام. شو تحبي ادعي لي مع متابعيني؟ يا ربي يكون عند خالتي حسنة 20,000 like. بس طلبتيها قليلة، 20,000 like. يلا البنات، قول لهم وصلوها 100,000. على فكرة عندي 82,000، فاضل لي 18,000 وأوصل 20 100,000. يلا قولي لهم اشتراك. قول لهم ديروا اشتراك وديروا share للفيديو، يشاركوه مع أصدقائهم علشان أوصل 100,000 وأسوي حفلة، عشان أسوي حفلة. حقي؟ حقك وحقي وحق المتابعين. Yay، عطوها like، subscribe و share. واشتراك. قول لهم أحبكم في الله. احبكم في الله. يلا، بوسة لكم كبيرة، يلا مع اكبر السلامة. بوسة لكم.